دونك السلام عليكم. دونك غنكملو الكور ديال لوبتيك. دونك كنا ديجا درنا دو فيديو بالنسبه للكور، ياك كنا ديمونطرينا على غولاسيون دو كونجيغيزون افيك اوريجين او سومي افيك اوريجين او سونتر، ياك ولا لا، وبينا بان لو فويي ايماج و لو فويي اوبجي تيكونوا في لو ميم بوين، يعني اس اف ايكال اس اف بريم تساوي اس سي سور 2. وكنا ديجا بينا بعاوتاني بان الميغوار sphérique, il existe deux types. Qu'il y a un miroir sphérique concave ou qu'il y a un miroir sphérique convexe. تعرفين ولا لا؟ Donc اليوم واش غنديرو la construction géométrique. Donc pour construire une image, il faut tracer. Donc là بغينا نرسمو ياك l'image ياك ولا لا d'un objet. كاينين 4 غايون ياك ولا لا مهمين. تقدر دير جوج كافيين. Donc شنو هو le premier rayon? Le rayon qui passe par le centre C ne dévie pas. Le rayon qui passe par le centre C ne dévie pas. يعني الشعاع اللي تيدوز من السنتر لا ينكسر، يعني ماشي ينكسر ما والو. متفقين ولا لا؟ Le rayon parallèle par l'axe optique se converge vers le foyer. هذاك لو غايون اللي يجيكم باراليل مع لاكس اوبتيك، لاكس اوبتيك هو هذا اللي بخات متقطع شتي ولا لا، ياك سو كونفيرج فيغ لو فويي. Troisième rayon, le rayon qui atteint au sommet se réfléchit au même angle incident. عشان نشرحوا لكم، le rayon qui passe par le foyer et se revient parallèle par rapport à l'axe optique. بالنسبة للغرونديسمون كاينين 3 تيب ديال 3 غولاسيون ديال الغرونديسمون. شنو هي غاما؟ هي ا بريم بي بريم سور ا بي، هي موان سي ا بريم سور سي ا ايكال سي ا بريم سور سي ا. يعني هنا غاما هي ا بريم بي بريم سور ا بي ايكال موان اس ا بريم سور اس ا ايكال سي ا بريم سور سي ا. هذه افيك اوريجين او سونتر وهذه افيك اوريجين او سومي. صافي ولا لا؟ دونك درت لك 4 الحالات كيفاش تعلم ترسم. دونك هذه ميغوار كي دايره، هذه ميغوار كونكاف، هذه ميغوار كونكاف، هذه كونفكس وهذه كونفكس. درت لك دو كونكاف ودو كونفكس، حيت كاين بزاف د الحالات درت لك غير 4 الحالات فقط. لاحظ معايا مزيان، لاحظ شرط غير دو غايون فقط، جوج كافيين. شود لو غايون هذا هو لوبجي ا بي، صافي. تخيل معايا انا بان هاد لو غايون كي داير هاد لو غايون اللي بالزرق باراليل مع من؟ باراليل مع لاكس اوبتيك. اش نديرو؟ سو كونفيرج فيغ لو فوي. لاحظ هذاك لو غايون اللي تيكون تيتوازى مع مع هاد لاكس اوبتيك، ياك تيمر ليا من اف. وكنا ديجا قلنا بان اف و اف مثلا شرط البال اس سي، اف تتكون في المنتصف ديال القطاع اس سي. دونك هادشي ديجا درناه، كنا ديجا بينا بان اس اف و اس اف بريم تساوي اس سي على جوج. دونك ديما اف تتكون في السونتر ديال لو سيغمون ديال القطعه اس. متفقين ولا لا؟ دونك الشعاع اللي تيكون يوازي ياك لاكس اوبتيك سو كونفيرج فيغ لو فوي. لو غايون كي اتان لو سومي، كي اتان يعني هذاك لو غايون اللي تيمر من اس تيرجع تينعكس بنفس الزاويه. لاحظ هاد الزاويه هي هاد الزاويه دابخي لا لوا دو ريفليكسيون، حيت بالنسبه للميغوار تنخدموا لا لوا دو ريفليكسيون. فاش غنمشيو ديوبت غنخدموا لا لوا دو ريفراكسيون. يعني لاحظ الشعاع اللي تيكون متوازي مع لاكس اوبتيك تيمر من اف، الشعاع اللي تيمر ليا من اس ياك ولا تينعكس بنفس الزاويه. لاحظ هنا اس ا و اس ا بريم بجوجهم غيال. لكن اس ا نيجاتيف لوبجي غيال، لكن اس ا بريم نيجاتيف ليماج غتكون غيال. فاش نقول لك اس ا راه هي لا بوزيسيون دو لوبجي، فاش نقول لك اس ا بريم هي لا بوزيسيون دو ليماج. متفقين ولا لا؟ الحاله الثانيه شوف، لاحظ انا ا جات من وراء سي او سونتر، هنا ا جات ما بين اس و اف. لاحظ لو غايون اللي يكون باراليل مع لاكس اوبتيك ملي يدوز من لو فويي، لو غايون كي اتان لو سومي سو ريفليشي بنفس الزاويه. لاحظ
تيبان لك هاد لي دو غايون عمرهم ما غيتلاقاو. واش نديرو؟ تنديرو برولونجمون ديال لو غايون الاول والبرولونجمون ديال الغايون الثاني غيتلاقاو في هاد النقطه. دونك ا بريم بي بريم هي هادي. دونك هادي هي ليماج ا بريم بي بريم. اش يبان لك؟ تيبان لك بان ليماج الطي ديالها كبر من كبر من لوبجي. متفقين ولا لا؟ يعني هنا خصك تعرف كيف ترسم. غنديرو هادشي في التمارين ساهل. هنا كيفاش يكون لوبجي؟ هنا لوبجي ريال حيت اس ا نيجاتيف. هنا ليماج فيرتويال حيت اس ا بريم بوزيتيف. صافي اي اس ا بريم بوزيتيف ايماج فيرتويال. لكن عندك اش ميغوار كونفكس نفس الحاجه تبقى تعاود. لو غايون لو غايون هو الشيء اللي تيدوز من السونتر نو ديفي با. لاحظ هنا تنديرو خط مع شوف عندك ترسم ليا خط متصل هنا على اليسار ديالك تنخدمو بخط متصل، على اليمين ديالك تنخدمو بخط متقطع ضروري. والتشريطات اللي تندير لك بالنسبه للمغواغ ضروريين بزاف. متفقين ولا لا؟ دونك لو غايون هو اللي بالخضر اللي تيمر من اس تينعكس بنفس الزاويه ياك ولا لا؟ لا طولتو ما باش نطولو باش ما نخربقش الشكل. عندك لو غايون الاول اللي تيكومباري مع لاكس اوبجيك ملي تيدوز من لو فوي هو تيدوز من لو فوي. لو غايون اش اللي تيدوز من السي نو ديفي با هو لو غايون اللي تيدوز من السي نو ديفي با. دونك هذه هي نقطه التقاطع. الا شديتي هذا اللي بالخضر ياك طولتي هذا طولتيه شديتي هذا طولتيه بحال هكا يبان لك غيمر من نفس النقطه. دونك هذه هي ا بريم بي بريم. هنا اس ا كي دايره اس ا ياك لوبجي ريال. علاش لوبجي ريال؟ حيت اس ا كي دايره نيجاتيف وليماج فيرتويال حيت اس ا بريم كي دايره بوزيتيف. بالنسبه للحاله الرابعه ياك ولا لا؟ دونك ا بي حطيتها لك هنا ادغوات صافي ولا لا؟ نفس خدمه كما قلت لك. هاد لو غايون اللي تيكون هاد لو غايون اللي تيكون باراليل مع لاكس اوبتيك ملي تيدوز من لو فوايي نديرو برولونجمون. لاحظ انا تنديرو خط متقطع. لو غايون اللي تيدوز من السونتر هو نو ديفي با. شتي ولا لا؟ انا خط متصل خط متقطع. دونك هذه هي نقطه التقاطع ديال لي دو غايون. دونك هذه هي ا بريم بي بريم. هنا اس ا بريم نيجاتيف دونك ليماج غتكون ريال. هنا اس ا بوزيتيف غيكون لوبجي كيدير فيرتويال. دونك هذا بالنسبه للكور ديال لوبتيك جيومتريك شابيتر 3 ميغوار. دونك هادشي اللي كاين في الكور ياك. دونك غنبداو دابا نخدمو التمارين. انا نصيفط لكم فيديوهات ان شاء الله دابا.